السلام عليكم. اليوم بغيت ندير فيديو تعليمي لإزالة الشعر بالشمع. قبل إزالة الشعر بالشمع باش تحصلي على نتيجة نظيفة وتجنبي الآلام وتجنبي الالتهاب والتصبغات، ضروري تنظيف البشرة بجيل أو لوسيون خفيف sans alcool، يعني ما فيش l'alcool. هذا الهدف منه هو أننا نحيدو الزيوت، نحيدو العرق والأوساخ اللي كتكون على البشرة. البشرة خاصها تكون نقية باش الشمع يشد لينا مزيان في الجلد، يشدنا مزيان في الجلد. نشفوا الجلد مزيان بواحد المنشافه او فوطه تكون نقيه، حيت الشمع كيلصق الا كان الجلد ديالنا فازق او رطب. من بعد ما كديري طبقه خفيفه، تديري طبقه خفيفة من البودره ديال الطلق. الطلق الدور ديالو شنو هو؟ الطلق كيمتص الرطوبة وتيحمي البشرة وتيخلي الشمع يشد غير في الشعر ماشي في الجلد. ممكن نخدموا واحد la lotion، اللي هاد la lotion سميتو ال pré-wax او ال pré post épilation. هو اختياري ولكن راه احترافي. كاين واحد لوسيون اخر خاص قبل الشمع، تيعقم البشرة وتينقص الالتهاب وتيحضر الجلد للعمل ديالنا. ممكن السيدة دير تقشير خفيف قبل نهار او قبل يومين، ولكن ماشي في نفس اليوم اللي غدير فيه la cire، حيت هذاك التقشير كيعاون كيخرج لنا الشعر اللي تيكون تحت الجلد وتيعطي نتيجة نقية. يعني كنجربوه في la bande ديالنا عاد باش كنخدموا به للسيده. كن étaler يو، ما كن étaler يوش بزاف، ماشي كنبقاو نديرو ونعاودو ونديرو ونعاودو. ما تنديروش كنبقاو نضربو، نبقاو نهلكو في عباد الله، نبقاو نهلكو في الناس. la cliente هكاك راه كتهلك. la cire خاصها تلصق مزيان باش تحيد. بعض المتخصصات كيبانوا خدامين بسرعة وبقوة والزربه، ولكن الحقيقة هي ان هذاك العنف كيساوي الم زائد، زائد الاحمرار، زائد الالتهاب، زائد احتمال تصبغات. الخدمة الصحيحة تساوي الراحة ديال الزبونه، زائد نتيجة نقية وثقه دائمة، والاحتراف هو الراحة ديال الزبونه ماشي الالم ديالها. هكا كنحيدو la cire، ما كنحيدوش. دابا هنا في هاد الجهة هادي الشعر تيكون هابط، يعني خصنا نخدمو حنا العكس، غادي نهبطو نتبعو le sens ديال الشعر. ما ن étaler يوش بزاف، ماشي نبقاو نديرو نديرو نعاودو نديرو نعاودو، راه بزاف. باش غنحيدو la bande راه ماشي خاصنا نديروها في هكا ونحيدوها هكا، ما نهزوش يدينا للفوق، دائما نخدمو وحنا قراب لليد. راه ما بقاش في الزربه، بقات في الخدمة تكون مزيانه. هانتوما الليد ما كتحمر ما حتى شي حاجة. دابا غادي نكملوا الليد حتى الفوق، غن étaler يو. هنا كيفاش غادي نخدمو؟ هنا غنشدو اليد من التحت بحال هكذا باش نزيروها، لان هنا شوية تيكون شوية غليظ. هانتوما راه كاع ما étaler يت بزاف، راه ما درتش بزاف ديال la cire. السيدة ما كتقصحش. كتقصحي؟ لا صراحة ما كتقصحش. تشدوا اليد من هنا وكتزيروا، حيت هنا شوية تيكون شوية غليظ، ما نخدموش ديك الخدمة ديال التاع. هانتوما ديما البنات هكا ملي نبغي نحيد la cire ما نهزهاش بحال هكا فوق، غنحيدها هكا. ملي كتحيدها هكا ما كتقصحش السيدة. هانتوما بقات لا البلاصة حمراء لا حتى شي حاجة. وهنا دائما نشدوه بحال هكا، نزير، نطلع ثاني هنا نزير، كنخدم هنا نزير باش ما نقصحش السيده، دائما نزير. والمرفق دائما هكا نطويه عاد نخدم فيه، المرفق دائما نطويه عاد نخدم فيه. المهم هنا حنا حيدنا ياك سالينا، غتبقى لينا هنا، غتبقى هاد البلاصة هادي ملي تكون السيدة allongée في ال relax غنحيدو لها مع les aisselles. هاد البلاصة هادي نحيدوها مع les aisselles، لان هنا صعيب باش غتبقى la cliente هكا وحنا خدامين هكا ياك. غنعسو على ظهرها وغنحيدو les aisselles ونحيدو معاه هاد البلاصة هادي. هنا المرفق تنحيدوه بوحدو، كنخدمو نديرو la cire هنا وكنحيدوه بوحدو. غنديرو دابا الصبعه، لان كاين السيدة اللي عندها الشعر هنايا. هنا باش غنديرو الصبعه غنديرو غير spatule، هي غنديرو بها الصبعه بحال هكذا. ممكن نحيدوه بهذا، حيت بهاد la bande الا باقي فيها ممكن نحيدوه bande صغيرة، لان غير الصبعان ساهل. الصبعان شفتوا دغيا كيحيدو، ماشي فحال le corps. دابا هنا عاودنا درنا la lotion او نقينا le bras ودرنا الطالك، ودابا غنعاودو نخدمو. غن étaler يو مرة واحدة، ما غاديش نبقاو ن étaler يو ن étaler يو ن étaler يو بزاف باش la cire la bande ما تلصقش لينا، تولي la bande مثقلة ب la cire وحنا خدامين. ودائما la cliente نغطيو لها رجليها. الا كانت la cliente غليظة نشدو فحال هكا، نزيرو ونحيدو. دائما هكا راه كنزيدو نسخنو la cire باش يجينا ساهل في التحيده، ما غاديش ماشي غنديرو ليه نبقاو ن agresser يو في السيدة، نبقاو عليها باق باق باق. هذاك راه ماشي خدمة هذه ديال ها ها ها، ماشي خدمة. راه البشرة كتولي حمراء وكت irriter، نقدروا نديروا لها حساسية غير ب la cire. دابا هنا غادي نطلعوا لهنا، دائما نردوا البال لل rouleau حيت la cire كتهبط هنا، خصنا نعاودو نهبط نديروها بحال هكا باش نهبطوها. دابا حنا درنا هنايا le bras الفوق، دائما la cire اللي كنديروها غير في البلايص اللي غنخدمو فيها، لان الا خليناها شوية راه كتبرد، يعني خصها تبقى سخونة. الا ما بقاش سخونة نسخنوها بيدينا هكا شوية ونخدمو. هنا راني مزيره، وحديو مع la cliente تعطيو دقه للوجه ب la cire. هنا راه دابا la bande عامرة، هو مازال انا راه ما كنديرش بزاف، ما كن étaler ش بزاف، كن étaler غير القياس. باقينا المرفق، المرفق راه ساهل. المرفق تنديرو بحال هكا هنا الجهة. ودائما في l'étalage نتبعوا le sens ديال الشعر، وفي l'arrachement عكس نمو الشعر باش ما تهرسيش ليها الشعر وما تسببيش ليها في نمو الشعر تحت الجلد. كيف قلت لكم البنات راه la cire كتحيد هكا، ما كتحيدش هكا الفوق. ملي كديري هك راه كتهلكيها، ملي كديري ها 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 كتعطيها هي العصا، كتبقاي تضربي في la cliente وكتنتفي فيها، يعني راه كتولي اليد حمراء كتكرفسي عليها. هنا خلاص راه ملي درنا اليد هكا راه حيدنا هاد البلاصة. هنا بقاونا الصباع غنديروهم. ممكن الصباع نخدموهم غير bande صغيرة. ما نديروش les bandes كبيرة بحال هكا طاق طاق، نحيدو عا bande صغيرة نحيدوها. دائما نسخنو، دائما نسخنو، لان la cire كتبرد. الا بغيتي ما تقصحيش la cliente. تيبانش. هانتوما ما كاينه لا حموره لا حتى شي حاجة. من بعد ازالة الشعر ننظفوا بقايا الشمع، نستعملوا زيت خاص بعد الشمع اللي هو huile post-wax او huile post-épilation او زيت خفيف باش يساعدنا نحيدوا بقايا الشمع بلا ما يتهيج لينا الجلد. نعقموا بواحد لوسيون خفيف او مطهر خفيف اللي ما فيهش l'alcool باش نتفاداو الحبوب. هذا الا كنا كنديروا l'épilation للوجه. نقدروا نهدنوا البشرة بواحد le gel ديال aloe vera او كريم مهدئ اللي باش يحبس لنا الحميره ويبرد لنا الجلد. نقدروا نرطبوا بمرطب خفيف ماشي دهني، ما يكونش دهني بزاف باش يرجع لنا التوازن ديال البشرة. والا كان الحمرار او تحسس نستعملوا كريم بيافين. وننصحوا الزبونه بعد الشمع باش ما ديرش حمام سخون مده ديال 24 ساعة، ما ديرش sport، يعني ما تمشيش دير الرياضة مباشرة بعد الشمع، ما ديرش عطور او منتجات فيها l'alcool في الجسم ديالها لانه يقدر يتحس لها الجسم ديالها، وما تعرضش راسها للشمس، وما ديرش gommage، حيت كاين الناس اللي كيمشيو كيديروا la cire ومن بعد كيمشيو يتشمشوا يمشيو للبحر. هنا ما خصهاش دير هادشي نهائيا. صراحة مدام خديجة ديما كنجي عندها كدير لي la cire، ما عمري لقيت هذا المشكل في la peau ديالي، ما كتحمر ما حتى شي حاجة، الله يعطيها الصحة. علاش الانسان خصو يعرف عند من يمشي وعند من يدير la cire، ماشي راه اش غنقول لك، راه la peau ديالك راه زعما le corps راه شي حاجة اللي ثمينة عندك، خص الانسان يعرف عند من يمشي. شكرا استاذه خديجة، الله يعطيك الصحة. صحتك. ماشي كلشي كيعرف يدير la cire، راه تنشوفهم في تيك توك كيتكرفسوا على الناس في la cire. داكشي علاش انا قلت ندير هذا الفيديو. وتا la cliente شكرا لها تنشكرها اللي خلاتني نبين يديها وخلاتني نوري البنات كيفاش يديروا la cire. السلام عليكم.